رغم البلاي اوف اللي كانت معناها المقابلات كل صعاب، معناها ماتش ومعناها المنافسة كانت قريبه للناس الكل، خاطر مستوى الجوارات مستوى الجمعيات كان قريب برشا. الحمد لله معناها احنا كنا من اللي شدينا المرتبة الاولى عرفنا كيفاش نستحفظوا على المرتبة الاولى، وذيك الحاجة اللي خلتنا نهزوا ال titre. شنو احوالك؟ شنو احوالك؟ شنو اصابتك؟ برشا ناس قالوا اعتزل امين ولا لا؟ وضح لنا امين. لا ما اعتزلتش، معناها مازلت مشيت لقطر، معناها عملت الاجراءات اللازمة، عملت عملية خفيفة، وان شاء الله في شهر ولا شهرين ان شاء الله نرجع مع الاولاد ان شاء الله. قلت شهرين يعني سبتمبر نجم نراوك موجود. سبتمبر نكون ان شاء الله بقدره ربي حاضر ان شاء الله. ان شاء الله. عايش الجمهور عنده rôle كبيرة، معناها ديما الحقيقة خاصة في ملعب سوسة شفناه السنة متواجد بقوة، ان شاء الله ديما معانا وديما يقفوا معانا خاصة في les moments الصعاب، ويعطيهم الصحة. معناها شفتوا اليوم معناها ستاد معبي، نحب نشكرهم وان شاء الله ديما هكا، ان شاء الله ان شاء الله ديما فرحانين ان شاء الله. عايش.